بون شات. لو مهتم بالجديد والمفيد في عالم التطبيقات اشترك في قناتي وانا هقولك وظيفة كل تطبيق، مزايا وعيوب. بون شات تطبيق مشفر من الطرف للطرف. بون شات تطبيق جديد للمحادثات، تقدر تخفي عليه معلوماتك الشخصية، تقدر تتكلم فيه بحرية، تقدر تتعامل معاه بدون خوف او قلق. تطبيق محمله 500,000 مستخدم، تقييماته مرتفعة جدا، التشفير فيه تام من طرف لطرف. تقدر تتعامل معاه في شغلك، لو انت عندك شغل وعندك جروبات للشغل تقدر تعمل جروبات للشغل، يبقى الكلام في الجروبات دي مشفر، ما يبقاش فيه كلام تخاف او تقلق. حتى لو كان الكلام ده بشكل تجاري او يعني بيزنس وشغل، هتقدر عن طريق التطبيق ده ان انت تحمي بياناتك وتحمي الملفات اللي هتبعتها، الصور اللي هتبعتها، حاجات كتيرة جدا محتاجينها في الوقت الحالي. احيانا كتير ممكن تبقى عايز تعمل مكالمة او تعمل شات او تتعامل مع حد، مكالمات او حاجة يعني بحذر شديد، محدش يقدر يعرف او يطلع على الشات اللي بينك وبينه. بيبقى الواتساب مش عايز تحطه في واتساب، مش عايز تحطه في تليجرام. فالتطبيق بون شات تطبيق سهل جدا وبسيط، مجرد ما تحمله انت والطرف الاخر فانت هتقدر تحفظ بسرية تامة كل الملفات، المحادثات، الأوراق، كل حاجة أنت عايزها هتقدر تحفظها على بونشات. بونشات تطبيق زي ما قلنا محمله 500,000 مستخدم، تقييماته كويسة، مفهوش أي مشكلة. إعلانات مفيش إعلانات، عشان برضه أقولك إن هو هيبقى فيه إعلانات وأنت هتبوظ عليك تجربة الشات أو تجربة الحاجات السرية اللي انت عايز تعملها او المحادثات السرية اللي انت عايز تعملها. ف واحد متجوز زوجة تانية مش عايز يحطها على الواتساب، واحد عنده صفقة مش عايز يعرف بيها اي حد، فبيتعامل مع حد معين، نزل التطبيق دوت المحادثات بينا وبين بعضينا في التطبيق ده. كتير جدا تلاقي الناس بتحاول تخترق الواتساب، تخترق التليجرام، او لو ان التليجرام يعني صعب او يكاد يكون مستحيل، بس ما بيعرفوش يخترقوا. لكن تطبيق زي دوت هيسهل عليك الدنيا، حجمه صغير مش كبير، سلس وخفيف جدا في الاستخدام، الكود بيوصلك بسرعة شديدة. فيعني حاول لو عندك معلومات او عندك محادثات او عندك صفقة او عندك جروب او انتوا تجار مع بعضيكم وعايزين تتكلموا في اي حاجة، ده هيبقى سهل جدا وبسيط ومشفر من الطرف للطرف. لو ما كنتش عارف اي حاجه عن التطبيق قبل كده وعرفتها من خلال قناتي، شير ولايك وسبسكرايب. لو عندك معلومات انا ما قلتهاش في الفيديو يا ريت تكتبها لي تحت الفيديو في الكومنتات، وانا هثبت تعليقك عشان تعليقك هيفيد غيرك. شير ولايك وسبسكرايب للقناه، واستنيني في تطبيق جديد عشان اقول لك الجديد المفيد في عالم التطبيقات.